وروسيا تاريخيا تريد أن تصل إلى المياه الدافئة. وأنتم تسمعوا هذه دائما في التحليلات، أن الجنود الروس يريدون أن يغسلوا أحذيتهم في المياه الدافئة. وهذه في الحقيقة وصية. يقال أن بطرس الأكبر هو أول إمبراطور للإمبراطورية الروسية 1721. يعتبر هذا هو التاريخ الذي تشكلت فيه فكرة الإمبراطورية، وبطرس الأكبر يعتبر هو المؤسس الأول لها. هناك وصية تسمى بوصية بطرس الأكبر، وهذه الوصية تتضمن مجموعة من التوصيات لمن يأتي من بعده. من أهم هذه التوصيات أن تحاول روسيا الوصول إلى المياه الدافئة في الخليج العربي، وكذلك في البحر المتوسط، وهذا يعني في تلك المرحلة الدولة العثمانية. وهذا بالمناسبة أدى عبر الأزمنة إلى 13 حربا ما بين روسيا القيصرية وما بين الدولة العثمانية. أكبر عدو للدولة العثمانية كان دائما هو روسيا، التي تحاول أن تصل إلى جنوب البحر الأسود اللي هي شمال تركيا طبعا، وتسيطر على هذه المناطق، وتحاول أن تسيطر على شواطئ البوسفور.